السلام عليكم يا جماعة، واش راكم؟ ça va؟ الحمد لله. donc مرحبا بكم في حلقة جديدة نتاع ARK. كما راكم تشوفوا ما راناش في بلاصتنا القديمة اللي راهي لتحت، على بالي اني بردان. المهم رانا في serveur PvP كما راكم تشوفوا، c'est un serveur PvP في الماريكان كاع. serveur عجبني بزاف، donc بديت فيه مع عرضني سكيل روكس. مرحبا، merci beaucoup خويا نازيم، عرضني في هذا ال serveur، عجبني بزاف. donc واش راح نواسي انايا ولا واش واسيت déjà في ال serveur؟ بنيت هاد الدار اللي وراها لكم زكي la dernière fois في la vidéo تاعو، magnifique، شابه، ميرسي زكي خويا. هاكداك مع البديه هذه، مع ال début هذه، مع ال début يا خا. المهم قال لك مع ال début سكيل راكس وصا la porte هديه، وصا شوية quelques briques تاع الارض، وانا كملتها، j'en suis fier، كملتها كاع بالدار هذيك الصغيرة تاع الحديد. petite visite، normalement وراها لكم زكي، دخلتوا لها déjà هذه لداخل. donc voilà، معمرة الدنيا، معمرة ب les dinos، voilà magnifique. هذه هي. donc هذا le spino هذا وين طاميتو la vidéo تشوفوها دروك. نزيد نوري لكم الدار الاخرى اللي خدمها سكيل روكس بالحديد. donc هذه la base تاع الصح، parce que elle est bien protégée ب tourelles partout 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 partout. donc نطلعو، voilà هذا كان هادو لي يقول لك les bêtes les plus dangereuses، صبرياتشي صبر تاع سكيل روكس، le loup تاع سكيل روكس، le كارنورياتشي، les scorpions، les grenouilles. المهم عندنا وقيله الكاما تاعنا راهي عالية، او ناسو gamma deux، voilà واش ناسو حنايا. هيا خرجت الام. voilà voilà exactement هذه la base تاعنا، هذه هي وهذا هو. ندي شوية لحم من الفريجيدار تاعنا باش كي ناكل شوية ياك. donc نخليكم، j'espère que الحلقة تعجبكم بزاف parce que عنده ما صرا فيها، وسينا حلقة spéciale taming. OK هيا نخليكم مع الحلقة والسلام عليكم، هيا ومن بعد ان شاء الله. وراه كاين بال، اصبر نجبدو شوية الهواء ونحبطو لهنا جاهزين. ها هو هنا، راك تشوف فيه؟ non مازال. Oui oui c'est bon. ايوا تشوف c'est bon نشوف. جبتو ال oil؟ oui جبتها، عمرتها. اصبر تشوف. يتقل ال oil، قوة. dommage ما كنتش معايا باش تفيلمي ولا دير نفسك. قوة. بصح يا خو تقدر تروح تجيب لي narcotique يخص. يو شحال ياكل ال oil تاتاكيو هذوك برك. في la base الفوقانية normalement. كمل يا خو. كان bestiole. donc c'est pas la peine narcotique. fort ما نسحقوش ناطو. des آه، bestioles هذا OK، OK. صغار كيما شفت مع يا bien كاع. والله هو بصح لازمنا plesiosaure saddle اللي فيها هذيك la plateforme اذا تعرف. ياك bien sûr bien sûr. je sais pas والله scorpion. انا شفت أكثر عطي زاك يا. مع المارياتشي قتل des bestioles صغار هكذاك ويريكيبيري. اي c'est vrai، c'est des crabes. نجيبو الهواء ما c'est des تنساش crabes. الاكسجين sinon نموت. يا ودي c'est pas la peine الاكسجين، اش بيك على الاكسجين تاع. وا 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 وا. هز الارنب بكتافو. قوة ولا واش قال؟ سكي يغني يا خا. ال pelt وين نلقاه؟ في الثلج نلقاه، في الثلج. oui في الثلج. oui pelt تلقاه عند ديوبا. شكون؟ ماموت عنده. ديوبا. ديوبا. ما ماموت ما عندوش les loups هادوك les. واو épique épique. راك تشوف الحبيب. دوك يكمل بالك الاكسجين تاعك. ça va ça va اكسجين c'est bon. نقدر بدورة بالميغالودون. لا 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 قريب يكمل normalement. OK. تبربر واحد ثاني يكمل. Magnifique. شفتو شفتو عند واحد السنان. بابا وحش البحر، هذا هو وحش البحر. او يا ربي كارنو يا أو كمل. الحمد لله très bien. بابا مانيش قادر نخرج. الله في الدق الحالة كاع راني la base coincé. مازالو يدور في la base، ما قدرش يخرج من la base. هذاك هو الالفا coincé. oui. بابا مازالو يدور داخل la base هكذا نشوف اصبر نعاونك، اصبر. هاي نحي برك ال requin. oui الروكا من تحت. الروكا. C'est bon ولا مازال؟ مالا سكيتشي. C'est bon c'est bon c'est bon c'est c'est bon. bon. اصبر نتبعك اسناني. هاي نجيب روح. سكيتشي رابي normalement يلحقوا vitesse. هيا هيا راه كبري. ديني droite ها. واحد هيا، OK. زوج ثلاثة. الرو راح قلع عبز على شفت. فنقال. Oui انا نجيب معك، انا نجيب معك، انا juste à côté. مازال ما هبطتش هاد ال shift، ما هبطتش هاد ال shift. هيا وراح السيد داي. هيا adieu. شحال flexible. با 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 ضرب با دورة با. طب يدور. وحش البحري monstre de Loch Ness. لازم نلقاو له اسم. زعما يقدر يكسر لنا تاع الاخر جماعة. واش نكارنو bien sûr. صور تاع ألفا. الحجر. Oui. ألفا bien. كسرو ماشي يقدر يكسرو، كسرو كاع. Oui يقدر. هلكو يا هاي هاي ما يموتش هاي هذايا. Scorpion. دوك نجي نشوف. يا ربي. مانيش نشوف الكارنو. راكم تشوفوا فيه توما؟ انا مانيش نشوف فيه. C'est bon c'est bon c'est bon راني شفتو. ليك روج. وراه انا وراي. في الغابة. سنشوف. اركب في الطيارة، اركب في الطيارة. الفوق. اركب اركب. با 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 carno alpha. C'est un carno alpha. Donc راه قريب la base تاعنا. راه قريب la base. ليك دهيكا. با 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 با. كوش مشتوش. هاوليك صديق. La base تاعك يا المارياتشي. Oui oui. والله Non la base تاع زكي اللي بداها. La base تاع البحر تاع زكي اللي بداها. هو فيه الضوء هكا normalement تخرج فيه. Oui. Couleur rouge. راك تشوف يا صديق؟ ماشي شوف فيه. علاه راه يدير lag lag يعني ماكش كي تاع ال PC تاعي راه. نشوف. با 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 راهو ياكل. قالك le carno alpha اباك لازم له صبرتو تاعي. دوك نجي جماعة راح نجيب la machine à mort ونجي. أنا قريب نوصل له، قريب نجي. مازالو تما carno. Crocodile راح بعدني. ها؟ مازالو تما ال carno. هاولي كان يشوفها. C'est bon. راه قدام OK c'est bon c'est bon راني نشوفها. سنا نطلع البرك stamina ال sabre-tooth تاعي ومن بعد نطاكيه. هاي allons-y c'est on y va. هاوليك. اي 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 وراه مورايا. شوف ترى بلي الرزاز مش اي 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 اي. حبش يموت، حبش يموت. ايش نهرب انايا؟ ايش بك هذا نهرب؟ بالك فتح عنده. OK دوك نجبدو من الجبل. بابا ما حبش يموت. Les carnos مال في زوج عضات يموتوا. اي اي اي. اب اب. يروح السي روح. طيب والو، بصح انا ما يتنسقس لي حتى vie، راني full. اي اي اي، طيح طيح با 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 با. اي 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 اي، الله صبرتو راه كيسير. لا لا، هذا غير الفا. اي روح، اي صاي با با با. اي يا خا ديلو، واش جابك ديلو؟ واش بيك هذا يتبلى فينا؟ روح السي عالضبر. C'est bon، ديت له كلش. اي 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 c'est bon. او لا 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 لا، كارثة. ونجي هاك رفدني. عندنا اللحم اللي تحت، عندنا اللحم. وعلاه باش تاكل؟ Oui باش ندوم هذا. انا ارفدني دوك نولو ناكلو خلاص. راح vers la direction، راح à droite، راح go à droite زيد شوية vers هذاك الواد اللي جا قدام la montagne، راح accélérer. ايوه شوف شوف، ضرب طلع على la vitesse اللي عنده vers الواد ماشي vers la forêt. ايوه من تما exactement. دور شوية à gauche، دور à gauche، تبع الواد من à gauche. راهو هدايا باك نقيسك في الشجرة طيح. انا اللي لقيت لازم الكل اول مرة عطيوهاش. jamais تاتيريه وين راه ال ice هذا؟ عن بالي. دور à droite à droite، كمل مع الواد، كمل دوك يبان. OK. لا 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 شغل كمل معاه هكذاك. ايوه OK. هاوليك دوك normalement. ايوه دوك شنو نديرو باش نطيروه؟ لازم بلا نستعمل الاخر ال crossbow من بعد ساهل. attends attends attends، gamma نزيد شوية في الجاما. ايوه c'est bon. ايوا اصبر، قرب شوية منه باش نطيريوه vers la neige. واش تقول؟ C'est bon bon c'est bon. قستو بصح رايح vers le mammouth. خليه ياكلهم. كش واحد تير عليا بس. انا OK. انا راني نتير عليه. علاه بصح هو دار هو يقيس في لاك. حبس ما تبوجي. كان لي لو تسمع هكذا توشي هنا. عطا نزيد ندنا. ايوه شوف ما يقتل ال mammouth لازم نشدوه. حبس ما تبوجي، حبس stop. ايوه لازم يهبط ال mammouth قبل. يسوق شوية les flèches. رجع له موراه يو زوج. خمسة يو جوتك معمرة ليلو. ليك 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 يا ربي ما يقتلوش. نتحامى وعباك واعرين ليلو. بصح الى niveau 90 يقدر عليهم. اش بيك مريض تاع بابا. اش كاينش ليك ليك اش داروا له ليك؟ بابا تقبوه. او مات c'est bon ça y est. Rest in peace. مرد عليكم. شحال ال niveau تاعهم هذوما؟ شوف واحد 10، واحد 65، كان 56، واحد 6، واحد 20. هم جايين ليا دوكا. Dommage. مشي بوجيو من عندهم هادو الرخاص فسدوا لنا T-Rex. هاوليك T-rex واحد اخر. ايوا. Niveau 10 خلينا. وكان نروحو للواد تاع les spinos نلقاو دوكا spino شباب. نروحو. Oui خلينا نسوق نديك وين راه. اصبر T-rex. راح شوف. Niveau 6. اه لا لا. OK. حطني هنا تمتم نروحو. قلنا parfait. واد السبين واك فاهم. Oui. ديك الحوت ليك. معمر. هنا نقدر نلقاو spino ولا T-rex شباب. هذه هي. والو حتى spino وشنو هذا؟ وكاين اقلة وجاية. Hey what's up man؟ هادو صحابنا. OK. مصدمين. قلت لي enemy عم باك حنا تطلقني غير في الماء c'est bon. شنو هذا؟ c'est un alpha؟ C'est un airdrop. جا ال airdrop. OK. هنا كاين spino je suis sûr. Sûr sûr sûr. OK. هنا ما كاش كيفاش نراطيو spino. واش extinction ولا كيف؟ En voie de disparition ولا؟ كاع كلاوهم oui. هاوليك spino niveau 60. Oh là là. هذا هو تاعنا. عندك فليشات ولا واش عندك؟ Bon هاك انا حطيت لك كلش في الاخر داخل l'aigle. ايوا عندي les flèches عندي. ماشي ب les flèches بصح لا بال fusil. OK Oui بصح لازم نخرجوه من الماء قبل. C'est vrai c'est bon. Hey wait, I'm busy right now. I'll be back. قستو؟ Non مازال. ايوا خليه يتبعنا vers هنا. هنا راح بدا تيري عليه. اصبر كاين T-rex. نعطيه بالراس معليش ياك. Bien sûr على الراس لازم تقيس باك تقيس l'aigle. اي OK نعطيه هذيك الحبه اللي فيه الاولى شغل هذيك هي la plus importante. راه زيد recharger ب les balles الاخرين. كاين plusieurs sortes de balles. عندي غير les 13 balles هادوك. ايوا هادوك هما. OK راه زيد. ايوا زيد مازال parce que ديت les petites balles هادو ماشي efficaces كيما الكبار كيما الاولى اللي تريد تاع الحبس. OK لازم نجيبوه vers لهنا. او سيد بالك عطاوه. ايوا او جايه لازم ايوا تيري عليه لهنا ما يقيسك j'espère. ايوا Non non non. حبس لنا ما بين ليكو. كان les piranhas انا. Oui بصح ما يعطيكيوش puisque هو carnivore كيما هما normalement. OK t'es sûr. Oui. تا 7 Normalement هادي هي الاخرى قلت لك ولا لا؟ C'est bon c'est bon. Bon نحطك à côté غير لهنا خو باش نقي la région. لا لا نقيها parce que هادو ما كاع يقتلوه. OK. Bon تا راه غلط. زيد كارنو. لازمنا primate meat. دوك نجيب لك prime، استنى. قالك سبينو في الماء، معليش parce que هو برمائي، راك فاهم. نشوفو est-ce que le timing تاعو مليح. راني جايب لك ال Bien niveau 60 سبينو، très bien، يلا c'est bon. بصح ماشي يموت. Non. ماشي نقصلو la vie. دوك نشوف. اصلا دوك نحط les balles قبل. رجو. يعطيك الصحة. Voilà. هادي هي la balle اللي حكيت لك عليها تاع 36 CC. OK. اللي كنت تيري بهم انت تاع 10، تاع 30 عندهم 3، c'est 3 fois plus efficace. بالك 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 بالك. معليش معليش، نحط فيها اللحم بعد. جبد جبد الاخرى، جبدها la spear تي عندك. ما جبتهاش معايا، c'est bon. وين راهم؟ ما يطاكو فيه؟ هم يعطيكو فيك normalement. علاش انا ما عنديش يطاكونا شي حاجة. دودو اللي غادي قدامي، يا الدودو. هانيك سبينو. Voilà bébé، هيا ما تنساش. راح نجيب له الكيبل، انا اللي وجدت فيها. OK، بقى لك 60. جيب له 4 حبات. 60%، جيب 4 حبات كيبل. طب. نسي نجري parce que sinon هيا لازم توجد. هيا تمتم، هيا rapidement rapidement rapidement. Hop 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 hop، صحيت لي mejoberry. دودو خويا حس فيا. عندك هذا منا les mejoberry، parfait. اها، وجاي عندي دودو يعس فيا، شوف وقاب. لازم نعمرهم بالماء العفايس. شو كان عندنا ديك تاع الماء داخل الدار، صوتي tellement facile. Eh oui. شحال راهو pour cent الاخر؟ جريه زرب شويه. عليه نموت، خليني نموت. اجري، ها هاني جبت لك، c'est bon لحقت. هاي c'est bon، نشوف اتيري غير هنا في البلاصه هذه. OK. ولا OK. نخلي لك لاك، نخلي لك كلش، نتكل عليك. اتيري لهنا، اتيري لهنا. سير. اها. اصبر، هذا حوايجي دخل الاخر. راك تعرف تلتهاب يا اخو. كيبل direct. لازم نحط له narcotique قبل. وكلو كلهم الوقع. C'est bon، ما تريحش في الماء كذا. لا، الكيبل راه لداخل ياك؟ C'est bon c'est bon c'est bon. اه، وكلهم الوقع. 240، حسب شحال. اه مليح مليح، bon déconnecter انا. Vas-y vas-y vas-y، روح لهنا ال coin و déconnecter، voilà. هاي هي اخو، انا il faut bouger. اتهلا في روحك وان شاء الله ربي يكون معاك. السلام عليكم. Voilà، صعب. صعبت المهمة كي خرج سكيل روكس. Très bien. GG. Speed. دوكا لازم نوصلو سبينوزور ومن بعد نعاود نولي ليك سكيل روكس. Jamais واحد ي abandonner صحابو. OK donc ندو السبينوزور تاعنا ومن بعد ديك نعاودو نولو لك.